جيبه. عيل سولي رقصة بياض يبلي واحد كرك يلا بياض طق سيارة بوليس يلا يلا سولي رقصة تانية رقصة البطريق ولا سبتة في ماني. يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. حلو زين مكانه حلو ديكوريشن ماله حلو سوي رقصة المارشميلو ربعناها فوق كله كامل كيلو رفيجك طايح كتفه كان يهزه هز جاي من زمان والليل ميش في عبودية